السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. دونك في الفيديو نشوفوا اسامبلاج سيميلاسيون ديال واحد الميكانيزم اللي جديد. دونك بالنسبه لي زوطخ اللي معنا جداد وباقي ما شافوش لي زوطخ فيديو، حاولوا يشوفوهم باش يستافدوا اكثر. دونك اول حاجه غادي نجي هنايا وغادي نكليكي على لاسامبلاج ديالي. فوالا، هاد الميكانيزم ولا بروداكت غادي تلقاوه في الديسكريبسيون تحت الفيديو، حاولوا تشوفوا. دونك اول حاجه غادي نجي ندير باش تفهموني اكثر، غادي نعطي كل واحد ماتيريال. باش كل واحد ماتيريال نجي هنايا، لاحظوا معايا. غادي ناخذ بالنسبه لهذا غناخذ هذا كليك عليه ونجي ابليكي ماتيريال. كنلاحظوا انه ما كيتابليكاش. علاش؟ هادي نمشيو ارشيفيوه صافي. دونك شنو غادي نجي ندير دابا؟ غناخذ هادي، ناخذ هاد الكود هذا وندير ابليكي. نجي بالنسبه لهذا ناخذ عاوتاني هذا وندير ابليكي. تو سامبلومون كياخذوا شنو باقي ليا؟ باقي ليا هذا اللي هنا. غنكليكي عليه ونجي نعطيه حتى هو كولور، مثلا نعطيه هذا ابليكي، ولا نعطيه هذا باش نديرو ديفيرون كولور. غادي نجي وغادي نقول لهذا مثلا نعطيه لي شي كولور اخر، مثلا هذا. مثلا ناخذ هذا صافي. اوكي صافي. دابا الدنيا عايشه. غادي نجي ديجا انا في اسامبلي ديزاين ما نفكرش دابا بزاف. غادي نجي مانيبيلاسيون ونفرق هادشي. هادي ما عطيتهاش كولور، هادي حتى الاخر نعطيها لها. نفرق هادشي سويفون داكشي اللي بغيت، ماشي سويفون داكشي اللي بغيت، غير باش نتوما تفهموا معايا مزيان. حاولت ندير بحال هكا اوكي. غادي نبدا. اول حاجه عندي ما نفكرش بزاف، ليزون فيكس اللي بياس فيكس عفوا، اللي هي هادي ولا الباتي. دونك ناخذ كوانسيدونس وناخذ هاد الاكس مع هاد الاكس حيت كيدور سويفون لي، داكشي علاش. وندير ميزاجور كما كتلاحظوا كيجيني هنا. نفترضوا انه ما جانيش هنا، شنو غادي نجي ندير؟ غناخذ الكوطاسيون، انا جاني مقاد، غناخذ من هنا لهنا. هانتوما لاحظوا معايا مزيان، عطاتني 140. وغادي نجي ناخذ عاوتاني كوطاسيون منين تاني، ناخذ من هنا من هاد السيرفاس. عفوا المهم نجيو ناخذ دابا العبار الثاني. العبار الاول لقينا فيه 140 وناخذو حتى لهنا كيعطيني 111.454. شنو غادي نديرو؟ غنشدو العبار الاول اللي هو 140 ناقص 111 وغادي ناخذو وغادي نشدو داكشي اللي خرجنا نديفيزيو بار 2 ونشدوه غنعطيوه كوم ان ديستونس من هنا لهنا باش يتقاد لينا. دونك انا ديجا عندي القاد، ما غاديش نبقى نفكر بزاف. غادي نجي هادي خاصها تجي هنا وهادي خاصها تجي هنا، نخليوها حتى الاخر ماشي مشكل. نبدا بهادو، غناخد كوانسيدونس وغادي نجي هنا. دونك غادي نجي هنايا غناخد لاكس ديالها كما كتلاحظوا معايا. اش غادي ناخدو طبعا مع هادي، مع هاد لاكس اللي هنا ولا مع هذا بحال. وغادي ناخد شنو تا هو ندير ليه نفس الطريقه. كيفاش نفس الطريقه؟ غادي نجي غناخد العبار ديالاش من هنا. حاول تشوفوا معايا في الطريقه هذه لهنا. شحال عطاتني؟ 79. غندير اوكي. عفوا تجي عطاتني 79. غادي نجي نعاود ناخد عبار جديد وغادي نعبر من هنا من السيرفاس اللي كاينه لداخل اللي يجي فيها هاد بحال السيلندر ولا بحال الاكس حتى لهنا. ندور شويه نجي هكا. عطاتني 85. دونك 85 موان 79 غتعطيني هي 6. 6 غنديفيزيها بار 2 اللي هي 3. دونك غادي نجي نعطي من هنا لهنا. لاحظوا معايا الطريقه هذه راه مهمه. هو احيانا ما كاين اللي كيبقى يقلب على الديسبونس، هو غادي غير يحسبوا بهذه الطريقه. دير ميزاجور كتجيني في بلاصتها تو سامبلومون. شنو غادي نجي ندير دابا؟ غناخد
اكس ديال هادي. عندكم تاخذوا شي خط ولا شي حاجه، فك ديما تاكدوا انكم خديتوا الاكس. ها هو الاكس، مشيت تاخذوا شي خط بحال من هنا بحال هذا، وغادي نجي بنفس الطريقه ديما. بما انني ماشي انا اللي مصاوب كونسيبسيون، غادي نحسب حيت ما عرفتش راسي شنو داير، وغادي نجي ديستونس بين هنا وهذا. عطاني هو 60. نجي دابا نعبر ديستونس ديالاش بين، لاحظوا معايا مزيان، ها هو الديستونس عفوا بين هذا وهذا. عطاني 56. دونك 60 موان 56 هي شحال؟ هي 4، و 4 ديفيزي باغ 2 هي 2. يعني الديستونس من هنا، لاحظوا معايا مزيان، لهنا هاد السيرفاس هي 2. ندير اوكي وندير ميزاجور. لاحظوا معايا كيفاش جات كتجيني في بلاصتها. دونك دابا شنو باقي لي؟ بقى لي غير هذا غادي نجي كوانسيدونس، غناخد هاد السيرفاس هادي مع هاد السيرفاس. اوكي دي ميزاجور. وكيفاش غادي نجيب هذا لهنا؟ دونك الا بغيت ناخد لاكس ديالو ما كياخدوش وما كياخد ليا والو من، ما غاديش نفكر بزاف، ديما نحاول نلقى دي سوليسيون. نجي دوبل كليك على هذا، غادي يحولني لبار ديزاين ديالو. نجي عفوا انا داخل السيرفاسي. دونك نتوما دي فوا تكليكو على دوبل كليك غادي يديكم بار ديزاين. غتجيو هنا كليك على هاد السيرفاس وتقولوا لي بغينا نديرو فيه اسكيس. سامبلومون ناخد غير ان بوان ونجي نحطها هنايا. الا ما كانش عندكم هذا بحال هكا، ناخد البوان مع هادي ونقول ليه عطاه ليا كونسونطري سيتي بيناتهم. لاحظتوا؟ وندير اوكي. وغادي نجي غندير سورتي ديسكيس، عفوا ندير سورتي ديسكيس، وغادي نجي نرجع. ولما نجي غير هنايا نكليك على اسامبلي، كليك على دوبل كليك غادي يرجعني اسامبلي ديزاين. شنو غنجي ندير؟ ناخد دابا هاد الكوانسيدون ديال هاد لاكس مع هاد البوان، وغادي نقولوا ليه ميزاجور. لاحظوا معايا داكشي كيفاش كيجي نفس الطريقه. بالنسبه لهادي غادي نقول ليه عطيني هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس. غندير اوكي وغادي نقول ليه عطيني هاد البوان مع معاياش في نظركم مع هاد الاكس بحال المره الاولى. غادي ندير ميزاجور، غادي تجيني في بلاصه. فوالا شنو غادي نجي ندير؟ قلت لكم قبيله قبل ما نمشي سينيماتيك نعطي لهذا كولور حتى هو باش كلشي يبقى عندي باين واضح والميكانيزم ديالي يكون كيبان زوين. دونك غادي نجي كليك على هذا ونجي ندير كليك على هذا وندير ابليكي ماتيريال. اوكي عطاني ماتيريال ديالي. غادي دابا نمشي لديماغي هنا ندي ام كينيماتيك. غندير لهادو كاشي باش مبقاوش معكشيني، ماشي واش خليهم. هاد البوان هادي غندير لها شي كاشي. واول حاجه دابا هي بيس فيكس اللي هي مننا ناخذها. لاحظوا بالنسبه لهادو كيكونوا هنا، انا ما جايبهم هنايا باش نخدم بهم عادي. نوفو ميكانيزم اوكي. غندير هذا فيكس. شنو غادي نجي ندير؟ غنبدا بلي زونكاسترون. دوبل كليك هذا غادي ناخذ مع هذا اونكاستري. لا ميم شوز بالنسبه لهذا مع هذا اونكاستري. فوالا دابا غادي نجي وغادي نبدا باش دوبل كليك هنا بين هنا وهنا راه عندي ليزون بيفو. علاش؟ حيت كيدير الروتاسيون كيبيفوتي بارابور ليه وكيو هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس. لاحظوا هادي بعيده على هادي، دونك غناخد ديستونس. اوكي نحاولوا نجيو دابا هنا. شنو غادي نجي ندير؟ هادي باش هي كدور، دونك غادي ناخد هنا
ليزون بيفو بين هذا وبين هذا. انا غادي نجي كليكيت على ليزون بيفو جو دوبل كليك باش نبقى خدام بها. ندير هذا كاشي ونجي ناخذ هاد السيرفاس وغادي نرجع ناخذ هاد السيرفاس اللي كاين لداخل ونقول لي بيناتهم ديستونس. لاحظ الديستونس هو 3. اوكي غنخرج. شنو غادي نجي ندير دابا؟ هاد البياس بارابور لهادي باش هي كدير واحد البيفوتمون. عقلوا معايا. دونك غادي نجي ناخذ هاد الاكس. هانتوما لاحظوا عندكم تاخذوا هاد اللين هذا ودو الاكس ندير ليه كاشي. هاد المشكل راه كنوقعوا فيه وكنقولوا منين جاي المشكل. وغادي نجي غادي ناخذ هاد السيرفاس معاياش غناخدها مع السيرفاس الاخرى اللي كاينه هنا. هي هادي. دونك ناخذ ديستونس تو سامبلومون وغادي ندير اوكي. غنرجع هذا ندير ليه افيشي وغادي نجي هنا. شنو باقي ليا في نظركم؟ نرجع نشوف شحال من دوك هاد ليبرتي باقي ليا 3. دونك تو سامبلومون غادي نجي الاولى كنعرفها هي ديال الكوموند اللي ما عطيتش. الكوموند اللي جايه من هنا مثلا شي واحد غيدور بايدو دونك راه غادي يدور من هنا. كوموند جايه من هنا. باقا ليا ليزون اونطر هذا. هانتوما لاحظوا معايا ندير هذا كاش اونطر هذا وهذا اللي هنا. كيف نظركم شنو هي غادي تكون؟ ما تكونش بيفو. غتكون ليزون سيلندريك بين هنا وهنا. وغنرجع هادشي وندير هادشي كاشي وندير هادشي ابيشي. عفوا افيشي. علاش ليزون سيلندريك؟ بحال بيستون مع السيلندر ديالو راه يقدر يدير موفمون دو روتاسيون اون ميم طون تا موفمون دو ترانسلاسيون. دونك غادي نجي ندير اوكي. ميكانيزم عطيني 0 واخا باقي ما عطيتش ليزون باقي ما عطيتش كوموند. نجي نعطيه هنا كوموند اوكي. نجي هنا نشوف دابا الميكانيزم ديالي واش مسيميل. لاحظوا معايا الا بغيتو تعطيو مثلا نحيد هادشي باش ميبقاش عندكم الشك ونجي ناخذ هنا مثلا شنو غادي ناخذ. نمسح هاد ليزون سيلندريك اوكي. وغادي نجي ندير هادشي كاش وغادي ناخذ ليزون بيفو هنا. لاحظوا معايا هاد السيرفاس مع هاد السيرفاس وندير ديستونس اوكي. الميكانيزم اي كوموند ونشوف واش غادي تسيميلي ليا. واخا 0 لاحظ واخا كيتسيميا ملي ما كيكملش الموفمون ديالو. نجي مثلا هنا نعطيه واحد 0 وهنا نعطيه كاع واحد لاحظوا معايا ما كيكملش. واخا نجي نو تو سامبلومون غادي نجي وغادي نمسح هاد ريفوليسيون ديال سيبريمي وغادي نجي غادي نعاود نعطيه ليزون سيلندريك بين هنا وهنا. غادي نجي نعطيه و سي لوجيك باقي عندنا 2 دوغري د ليبرتي وليزون سيلندريك هي 2 دوغري د ليبرتي كتحيد ولا فيها 2 ديال لي دوغري د ليبرتي. دونك غادي نجي ندير اوكي. غادي نجي هنا ندير هذا بعدا افيشي. لاحظوا معايا الميكانيزم ديالنا هو هذا انسيري. دوبل كليك على هادي ونجي لهنا ستارت. دونك جيسبر انكم تكونوا فهمتوا معايا مزيان. ندير هاد لي كونطرات كاشي نجي نعاود ندير لهم كاشي مره ثانيه. انيلي ندير هادو هاكا نحيدو. دونك نجي دابا باش تبان لكم السيميلاسيون واضحه. غادي نجي بحال هكا انسيري دوبل كليك على هادي ونجي لهنايا وندير ستارت. لاحظوا معايا هذا هو الميكانيزم ديالي. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. اللي ما فهم شي حاجه يخلي لي في كومونتير تحت الفيديو ولا يصيفط لي ميساج اي فوالا. او revoir.